الصحة تاع حورية Cuisine. ما شاء الله، تسيل بالبنه، تقطر بالبنه، ما شاء الله. في طاجين حطي الزيت تاعك تسخن، حطي اللحم تاعك هكذا، حنديرو شطيطحه لحم. حطي اللحم تاعك يتقلى مليح، ما كان لا تحلي فمك على هاد الشحمه، لازم نديروها باش تجي اللحم بقري يجي بنين. قلى لي اللحم تاعي، نرمي البصل تاعي والثوم، دوك يطيب كلش في الطاجين مليح. هنا عندي فلفل عكري، ملح، فلفل الكحل، راس الحانوت، شوية قرفه، حتى طوماطيش تاع بواطه، نص مغرفه تاع هريسه اختياري. هكذا نزيدي حبه طوماطيش كامل râpée كبيرة بهذه الطريقة، خلي كلشي يتقلى لك. طاجين ماكلتو راح تجي بزاف بنينه. هكذا بهذه الطريقة خلي كلشي يتقلى مليح باش تمرقي، حتى يتقلى البصل كاع يدبال، كلشي يدبال لنا باش نمرقو. هنا بعد ما تقلات لي مليح كيما كنتم تشوفوا بهذه الطريقة، ونجي نمرق مليح بالماء السخون هكذا كيما راكم تشوفوا، ونحرك كامل بهذه الطريقة. نزيدوا له رشه تاع المعدنوس، كاين اللي يحب يدير الحشيش. بسم الله ما شاء الله، طابت لنا ولا اروع، زبدة الله يبارك. وصفتنا النهار اليوم شطيطحه لحم، جات ما شاء الله بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا، جات مجمره. لا عجبتكم الوصفة شاركوني على قناتي على اليوتيوب، وشكرا.